How about the other one? Okay. كتعجبك هذه؟ شوفي لا نشوف. Okay. هذا السوق ديال الشينوا، كلشي عندهم طري. لا السلام عليكم. ان شاء الله اليوم غادي نصايبوا بايلا مجموعين، ولكن هاد البايلا ماشي من المغرب، حنا دابا في ميريكان نصاوبوا بايلا من ميشيغان. كروفيت عاد كنصهدو شوية صافي غياخد اللون، كروفيت crues ياخد اللون rose ونحيدوه من المقله. دابا حنا صهدنا كروفيت غادي نحيدوه باش ندوزو لمرحلة اخرى، وكنخليو ديك الزيت من السما بالكروفيت وكنزيدو الكروفيت واحد اخر. وكنكملو اي نوع ديال اللحوم. كنكملو ب l'anguille حتى هو غير كيتصهد عاد يكمل الطياب. دابا كنديرو كراميل حتى هو كيتصهد في المقله، كنصهدو كلشي حاجة مور حاجة حتى كنكملو، وحنا غادي نكملو المراحل مع بعضياتنا. كما كتعرفوا الكراميل ما كيبغيش طيب بزاف، حيت الا طاب بزاف كيقصح، وهذا اصلا ماشي congelé، frais. حنا متبعين المراحل مع بعضياتنا. ان شاء الله غتجي واحد البيضة واعرة. هما بداو كيتحلوا في المقله، شي كيقولوا بوزروك، شي كيقولوا البحرات، بحال الشمال كيقولوا البحرات، الداخلي كيقولوا بوزروك. يا بصوا بالعافية كيبقى يتحل. وكنكملوا بهاد اللوينات الزوينين، فلفلات خضراء وحمراء وبصيله، كلشي كيتصهد باش كيجي بنين. وما ننساوش طبعا المساند الرسمي للحوت كيف ما كان، وهي الثومه. الثومه قد ما كانت بزاف مزيانه، صحيا مزيانه. وكنزيدو عريش ديال البسباس اللي هو طري من الجريدة ما مشريش، كيطلق واحد النسمه ديالو واعرة. حنا عاد كنصهدو ما كنطيبوش، عاد كمل الطياب في المقله ديال الطايله مع الروز ان شاء الله. دابا غادي نبداو نديرو les épices العطريه. كنور كيبقى اختياري، ضمه البنه ما نسميوش ضمه البنه، كتبقى اختيارية، كاين اللي كيبغيها كاين اللي ما كيبغيهاش. ومن بعد ديروا شوية ديال التحميره، شوية ديال البزار مخلط، البزار الكحل والابيض، وشوية ديال الزعفران الحر، وكنديروا ضويمه ديال الخرقوم ولا الزعفران، كل واحد كيفاش كيسميها. هي هذه. وكنديروا عصير سيدنا موسى، وكنديروا ها هو زيت السمسم، السمسم هو الجنجلان. كنحركو كلشي وكنزيدو عليها مطيشه محكوكه ومطيشه ديال الحك concentrée. كنخلطو كلشي باش دوك العناصر كلهم كيتخلطوا مع العطريه. كنتشموا الريحة اللي كنشم انا كي دايرة بعدا، العطريه منسمه زوينة. حنا غادي نبداو دابا نزيدو في الكروفيت والكالامار اللي صهدنا. مع التحريك طبعا باش يشربوا ديك العطريه كلها اللي درنا. وخصنا نكونوا مطيبين الماء اللي غادي نسقيو به اولا نرويو به. وهادو غادي نحتفظوا بهم باش نزينوا بهم الطبق ديالنا الاخير ديال الطايله. دابا غادي نديروا الروز من بعد ما غسلناه درناه في الماء تقعد مزيان، وداك الماء الفوقاني ديالو كله حيدناه على قبل الغبرة وداك الشيء. الله يعطيك الصحة الشاف ديالنا. انا كنا مساعدة. انت هي كل شيء. دابا غنديروا لها الماء اللي فيها. الماء déjà طيبناه باش هي توجد دغيا، ما خصهاش الماء بارد. ونتلاقاو في التزيين الاخير. عطينا فاصيل الملي باش تطيب مزيان، وغادي نكملوا حتى من بعد غادي تكون مفاجاة نوريكم شنو طيب. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم، وانا اكيد غادي تعجبكم. دابا غادي نعريو عليها باش نشوفوها. اوه ها هو الروز طاب كله تنفخ وتفرقع. دابا غادي نزيدو عليها التزيين، وروبناها واحد شوية ديال الروا وغادي نزينوها ونخليوها تشرب شوية ونقدموها. ودائما مع التزيين الاخير فايده واعرة واعرة زوينة بزاف، واعرة وصحية، عمرها حوت. والديكور زوين، هذا الديكور كيشهي، كيفتح لك الشهية الماكلة. الله يعطيك الصحة الشيف مريم. وحنا باقيين خدامين. دابا كنديرو les huîtres بزروق بقى لينا دابا غير الطبق التقديم النهائي. les huîtres كنقلبوا على الفتحة فين كاينه وكنحلوها. هيا خاصنا العقيقة. العقيقة ديالنا وجدات. كما تبعتوا معنا المراحل كاملة، كتشهي لا في المذاق ولا في المنظر. بين هاد الوريدات غنكملوا بهاد الكليسه الزوينة باش تحلى لينا الماكلة. ورافقناها هادو ديال الكروفيت. les huîtres وبالصحة والراحة.